التيار الصدري تعرف اليوم باعتباره تيار معتدل؟ التيار الصدري تيار معتدل. أنا أصنف نفسي معتدل. أما التيار وبلا مقتدى لا، شوية عده شوية يميل للتشدد. اكو تشدد؟ نعم. وعلى المستوى بس مو طائفي. متشدد بس مو طائفي.